Eh, cher Alfred, ça va? Salut سي عبد القادر، واش راك، ça va? Ça va bien. Tu es rentré? لا باس، نعم. Tu Non, je rentres? suis à Alger. Ah, غدا صاحبي. هاني في الجزائر، إيه، هاني في الجزائر. واش راك شويه؟ صحتك ça va? شويه. والله الحمد لله. حبيت نقول لك الصوالح بيناتنا صحيح، donc اسمع مليح، ها. اسمع مليح، راك وحدك؟ هاني وحدي، هاني وحدي. كيف واحد à côté? Non, y a personne à côté. شوف، على بالك انا ما نخبيش عليك والو، voilà, donc donc راني حاصل parce que c'est difficile mais ساهله، difficile mais ساهله، راك فاهم؟ Donc هشام عبود هذا او رايح لمدريد باش déposer plainte contre عليك انت و contre ton père نزار. انا قلت لك ال principe، انا ندافع على نزار en général. باباك ton père, voilà, نزار باينه، donc الجماعه donc الجماعه on a fixé rendez-vous تما en Espagne. Donc je suis en train de faire بعثت لهم، ما حتى واحد قدامك قلت لي c'est sûr. نعم. ما حتى واحد قدام. ما كان حتى واحد، راني برا، راني برا. اه سيدي، donc بعثت لهم une photo. Donc d'ici demain, après-demain, je serai disponible une carte résidence française. نعم. Une carte résidence française. ما سمعتكش، مانيش نسمع فيك مليح. اصل اصل الانترنت عيانة. Une carte de résidence française. Tu vois? Donc باش نروح لا بها. هو لا، نتاعي. باش نروح لاسبانيا معاه. En Espagne avec lui. اه d'accord، وداروا لك la carte? Non, ما يقدروش يديروها tout de suite. Ça y est, ça y est, la filiation, tout, tout. D'ici demain, elle sera demain, Ah, très après-demain, elle sera prête. اه très bien. Donc تجيني حتى لهنايا nom prénom faux. Voilà, donc باش نروح انا direct لاسبانيا، باش نتلاقى بك من بعد هذيك. اه اسمع، خلاص خلاص، بزاف التليفون، ما تزيدش تهضر، خلاص. Voilà, انا نقول لك راه جاي تما، انا جاي معاه parce que راه déposer ما تزيدش plainte. تهضر، ما تزيدش تهضر. لا لا، ما كان والو، جا نخاف منهم انا. لا، ما تهضرش، même signal ما تزيدش تهضر فيه. والله عليه. الو. Oui, عليه صافي. يسمعوا يسمعوا يسمعوا. شكون هما؟ تاع اللي يديروا، تاع البلاد اللي يديروا لك la carte، يسمعوا. Mais non, non, انا كنت Si si si, il est sous leur contrôle، خلاص، ما تزيدش تهضر، هضرات هادو ما تهضرهمش. انا قلت لك انا c'est pour ton père نزار، باباك، sinon انا ما على باليش بهم. ما عنده ما يدير هو ب la plainte نتاعو، واش راح يدير؟ لا يتم. داروا 10 000 plaintes. Pour moi, ce qui m'intéresse, moi, c'est pas. C'est ton père, Nazar, hein, général, صاحب وزير الدفاع، ماشي لعبة. باش Non non. يوصلوها. اسمع، écoute، شوف، هاد الحكايه تاعهم تاع les plaintes هادوما داروها في فرنسا، داروها في la Suisse. على بالي، على Ils ont بالي. essayé partout. على بالي. Ils ont essayé partout, ok. Maintenant و la date وقتاش راهو رايح هو؟ Ah, ça c'est secret. On va ايه voilà, هو il fait très attention. Non, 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 je vais avec lui. Non. ماهوش تايق فيك ها. Non, non, si, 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 c'est mon ami. Moi, je vais avec lui. Et derrière nous, ça sera l'équipe يدبروا لسانهم خدمتهم. انا نجبد بالكارتة تاعي، la carte fausse هذيك française، نجبد وما يدبروا لسانهم. Voilà, انا شغل ils m'ont demandé d'être le guide، فاهم؟ Oui. Donc من بعد نجبد انا خاطيني، نقبض train ونجي ولا طوموبيل ولا تاكسي ولا نقبض داري، كي شغل j'ai pas bougé. C'est pour ça داروا la carte fausse ماشي mon nom. D'accord. فهمنا على كل، فهمت حتى مع الحاج. فهمت. De toute façon, de toute façon, pour que tu sois sûr, انا راني معاكم مع نزار باباك. الله يسلمك، الله يسلمك خو، بارك الله فيك. ناس ملاح. C'est pour ça je t'ai informé, voilà, c'est tout. Allez, d'accord, ok. Allez, salut, je te rappelle s'il y a des nouvelles. D'accord.